كان يسوي عشاء، كتلني، جاب الطريق كله جاي، عفت ربعي، عفت القهوة، بسوي له عشاء جاي، دخل اسلق له بيضات واسوي له شاي وزلاطة، احسن لي ساعة وجه. هلا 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 ومية هلا هلا وعيني، شخبارك؟ ابوك يصلي، هسه يجي حتى يتعشى ويانا. والله شو سويت لنا عشاء اليوم؟ والله شي خفيف ويموت، شاي وبيض سلق وهي هاي. عشينا ببيض سلق وشاي. ليش؟ واندومي. ليش؟ ما تعرفين انت بس هاي الاكلات؟ اي، شو اسوي لك يعني؟ يعني لا تحسين، لا تاخر بالقهوه. ها، شكو؟ والله هسه بدال واحده راح اخذ اثنين. ها. والله. شنو جايبني خدامه؟ شنو خدامه؟ غير الطبخين. اي، على السريع، ما لي خلق، وتدري بيا مريضه. شنو يوميا مريضه؟ براسي شقيقه، ما اقدر اوقف يم الحر، حط لي تبريد بالمطبخ. سبلت، جيب له سبلت.